السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على خير خلقه إمامنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. وأسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، ويستعملنا في طاعته، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يسلك بنا سبيل الهدى والرشاد، إنه على كل شيء قدير. وحياكم الله أيها الأحبة في هذا الدرس الثالث من دروس هذه الدورة العلمية الموحدة الأولى، ونتكلم بإذن الله جل وعلا في هذه الدقائق أو في هذا اليوم عن مسائل أو التعليق على مسائل كتاب الصيام من زاد المستقنع. فحينما نتكلم أيها الأحبة عن هذه المسائل ونبين جملة من هذه الأحكام، فإنها واجبة وجوبا عينيا على المسلم، لأنها من أحكام العبادات، والمسلم مطالب ومأمور بأن يتعلم من الأحكام العبادية التي يقيم بها دينه وعبادته، حتى تكون هذه العبادة وهذه الأمور مبنية على متابعة للنبي صلى الله عليه وسلم. فهذه المسائل وهذه الأحكام واجبة وجوبا عينيا على المسلم، فنسأل الله جل وعلا القبول والتوفيق، إنه على كل شيء قدير. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الصيام، أي أن هذا الكتاب يحتوي على جملة من المسائل التي تتعلق بالصيام، وهذه المسائل منها ما هو مسائل واجبة، ومنها ما هي مستحبة، ومنها ما هي محرمة، ومنها ما هي مكروهة، ومنها ما هي من الشروط، وهكذا، يعني جملة متنوعة من هذه الأحكام التي يجب على الصائم أن يعرفها. ثم بدأ رحمه الله فقال: يجب صوم رمضان برؤية هلاله. يجب صوم رمضان برؤية هلاله. ولكن قبل أن نبدأ في تفسير هذه الجملة يحسن أن نعرف الصيام. فالصيام أيها الأحبة في اللغة الإمساك، فإذا أمسك الإنسان عن أي أمر من الأمور، سواء عن الكلام أو عن الأكل أو عن الشرب أو أي عمل من الأعمال، فإننا نقول بأنه صام عن ماذا؟ عن الأكل، عن الشرب، عن الكلام، عن العمل، عن الوقوف، وهكذا. فالصيام في اللغة هو الإمساك. وأما في الشرع فهو إمساك بنية عن أشياء مخصوصة في زمن معين من شخص معين. وانتبه محترزات التعريف: إمساك بنية، فلا بد أن يكون، أو حتى يكون الصيام صياما شرعيا، لا بد أن يكون هذا الإمساك بنية، أي نية التعبد والتقرب لله جل وعلا. أما إذا أمسك الإنسان حمية عن الأكل أو عن الطعام، فهذا صحيح أنه إمساك، لكنه ليس إمساكا شرعيا عن أشياء مخصوصة. فلا يحرم على الصائم إلا أشياء معينة، فلا يحرم على الصائم كل شيء، بل أشياء معينة حددها الشرع، ستأتي بإذن الله جل وعلا في ثنايا الحديث. ثم قال: في زمن معين، فالصيام له ابتداء وانتهاء، إما من ناحية الشهر أو من ناحية اليوم، فهو يبدأ من دخول شهر رمضان إلى نهايته، ويبدأ من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، فهذا هو زمن الصيام الذي يجب على الصائم أن يمسك فيه لشخص مخصوص. فهناك من الأشخاص من لا يجب عليهم الصيام، لأن الله جل وعلا قد عذرهم، ستأتي يعني معنا جملة من هؤلاء الأشخاص الذين لا يجب عليهم الصيام. فهذا تعريف الصيام في اللغة وفي الشرع.
وحقيقة أن حكم الصيام واجب بالركن من أركان الإسلام، والأصل في وجوبه الكتاب والسنة والإجماع. فمن الكتاب قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، أي وجب عليكم كما وجب على الذين من قبلكم من الأمم. وقال صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5، وذكر منها وصوم رمضان. وكذلك أجمعت الأمة على وجوب صيام شهر رمضان، وكذلك الصوم له فضائل وله حكم متعددة. حقيقة ينبغي للمسلم أن يبحث عن هذه الحكم في ثنايا أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وفيما صح عنه، لأن الإنسان إذا صام ودخل عليه شهر رمضان وهو يعلم حكمة الصيام ويعني المقاصد العظيمة التي جعلها الشارع للصيام، فإن هذا بإذن الله جل وعلا يعينه بأن يكون صومه مقبولا وموافقا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. لأن بعض الناس أصبح الصيام عندهم عادة لأهل بلده أو بيته أو ما أشبه ذلك، لكن المسلم يعلم الحكم العظيمة والجليلة والمقاصد النبيلة من إيجاب صيام شهر رمضان. فليس يعني أن الصيام يكون فقط بالإمساك عن الأكل والشرب دون النظر إلى مقاصده وحكمه، لا، فهذا وإن كان صياما يعني تبرأ به الذمة، لكنه لا يؤتي ثماره في الغالب وكما هو مشاهد. إذن ننتقل إلى كلام المصنف رحمه الله حينما قال: يجب صوم رمضان برؤية هلاله. الآن المصنف يريد أن يبين لنا متى يدخل شهر رمضان. قال: أول أمر من الأمور التي يجب بها صوم رمضان برؤية هلاله، وهذا محل إجماع من أهل العلم، لقوله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصم، وقوله صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، متفق عليه. فهذه الآية وهذا الحديث فيها دلالة واضحة وبينة في أنه إذا دخل هلال شهر رمضان ورؤي فإن الصوم واجب على عموم المسلمين. فلذلك ينبغي للمسلمين أن يتحروا ويتراءوا هلال شهر رمضان لما فيه من التعاون على البر والتقوى ولما فيه من المصالح العظيمة، وهذا واجب إما عيني أو كفائي. فالمهم أن يكون هناك جملة من أهل الإسلام يتراءون هلال رمضان لما فيه من التعاون على البر والتقوى. طيب، إذا لم يرى هذا الهلال، لم يرى هلال شهر رمضان، فننتقل إلى الأمر الآخر من ثبوت دخول شهر رمضان. قال: فإن لم يرى مع صحو ليلة 30 أصبحوا مفطرين، وإن حال دونه غيم أو قتر فظاهر المذهب يجب صومه. يعني مراد المصنف أن إذا لم يرى هلال شهر رمضان فإن يوم 30 من شعبان لا يخلو من أمرين. الأمر الأول أن يكون هناك صحو ما فيه لا قتر ولا غيم ولا غبار ولا أي أمر يحول دون الرؤية، فإن في هذه الحالة يصبحوا مفطرين، وجب عليهم الإفطار لأن لازلنا في 30 شعبان. أما إذا كان هناك ما يمنع من رؤيته كغيم، والغيم هو المعروف، أو القتر والمراد به الغبار إذا ارتفع في السماء، أو دخان أو ما أشبه ذلك، فإن هذا اليوم يكون يوم شك، لا نعلم هل هو 30 شعبان أو 1 رمضان. طيب، ماذا نفعل في هذه الحالة؟ إذا حال دون رؤية هلال رمضان حائل، غيم أو غبار أو قتر أو ريح أو ضباب
أو ما أشبه ذلك، فهذا هو ما يسمى عند العلماء بيوم الشك، ما يسمى بيوم الشك. ويوم الشك يعني اختلف في صيام أهل العلم اختلافا عظيما ومتباينا، فمنهم من يرى أنه واجب، ومنهم من يرى أنه محرم، ومنهم من يرى أنه مكروه، ومنهم من يرى أنه مباح، ومنهم من يرى أن الناس تبع لولي الأمر، ومن الناس من يقول أنه إذا كان شعبان أو رجب أو الأشهر اللي قبله ناقصة فهو كامل، وإن كانت كاملة فهو ناقص، وهكذا. ولكن يعني الصحيح من أقوال أهل العلم أن صيام مثل هذا اليوم حرام، لحديث النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه عمار رضي الله عنه: من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم. فينبغي للإنسان ألا يصوم هذا اليوم، وإن كان جملة من العلماء قالوا بوجوب صيامه احتياطا لرمضان، وقد يكون هذا اليوم من رمضان. لكن الصحيح، وهل عليه الفتوى عندنا في البلد، فتوى ابن باز بن عثيمين وكذلك اللجنة الدائمة، فقالوا بحرمة صيام مثل هذا اليوم، لأنه اليوم الذي يشك فيه، والنبي صلى الله عليه وسلم نهى أن نتقدم رمضان بيوم أو يومين احتياطا لدخول الشهر. فهذا ما يتعلق بثبوت دخول شهر رمضان. وفي عبارة المصنف عندنا جملة من المسائل، وهي الأولى: أن دخول الشهر لا يثبت إلا بالرؤية، سواء كانت هذه الرؤية بصرية أو من خلال هذه المراصد. يعني لو أتينا بمنظار أو دربيل أو هذه الآلات التي تقرب البعيد ثم رأينا الهلال فإننا نجزم بدخول الشهر. فسواء كانت الرؤية بالعين المجردة أو بهذه الآلات وهذه المراصد، فإن الشهر يدخل ويعتبر هلال هذا الشهر العظيم. أما الأمر أو المسألة الثانية فهو ما يتعلق بالحساب، يعني حساب منازل القمر. حساب منازل القمر هل هو مشروع أو غير مشروع؟ الصحيح من أقوال أهل العلم أن الحساب لا يعتد به ولا يعتبر في إثبات دخول الشهر. والدليل قول النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أمة أمية لا نحسب ولا نكتب، أي لا نكتب ولا نحسب منازل القمر، الشهر هكذا وهكذا وهكذا، وخنس بإبهامه في الثالثة، أي أنه يكون 30 أو 29. أما الحساب والاعتماد على الحساب فهذا لا يجوز على الصحيح من أقوال أهل العلم، ولا يعتبر في إثبات هذا أو في دخول هذا الشهر. فهذه المسألة الأولى من مسائل هذا الكتاب التي ذكرها المصنف رحمة الله عليه. ثم قال في المسألة الأخرى: وإن حال دونه غيم أو قتل فظاهر المذهب يجب صومه، وإن رؤي نهارا فهو لليلة المقبلة. يعني مراد المصنف إذا رأينا الهلال في النهار فهل هو لليلة القادمة أو لليلة الماضية؟ المصنف ماذا قال؟ قال فهو لليلة المقبلة، يعني ليس لليلة الماضية. فإذا مثلا رأيناه يوم 30 أو 1 رمضان مثلا، فلا نقول في النهار، فلا نقول أن هذا لليلة الماضية، بل لليلة المقبلة. وإن كان بعض أهل العلم فرق فقال: إن رؤي قبل الزوال فهو لليلة الماضية، وإن رؤي بعد الزوال فهو لليلة المقبلة. ولكن الصحيح أن الهلال إذا رؤي في النهار فهو لليلة المقبلة. وكأن المصنف رحمه الله بهذه العبارة يرد على من قال بأنه لليلة الماضية. طيب، ثم قال: وإذا رآه أهل بلد لزم الناس كلهم الصوم. وإذا رؤي أو رآه أهل بلد لزم الناس كلهم الصوم. يعني لو رأينا هلال رمضان عندنا في السعودية، هل يلزم أهل باكستان ومصر والهند وأوروبا والصين وأمريكا والشرق والغرب أن يصومون برؤية المملكة؟
كذلك لو رؤي في مصر هل يلزم السعودية وبقية الدول وبقية المسلمين في العالم يصوموا برؤية أهل مصر وهكذا، أم أن لكل بلد رؤيته؟ هذا مراد المصنف من إراده لهذه المسألة. والعلماء لهم أقوال في هذه المسألة. طبعا المذهب يرون أن الصوم يلزم الناس كلهم، هذا هو المذهب الذي يقرره المصنف. ولكن من أهل العلم من يرى باختلاف المطالع. فالقول الأول أن يلزم جميع المسلمين أن يصوموا برؤية أهل بلد، فلو رؤي عندنا في السعودية لزم العالم كله بالصيام، ولو رؤي في مصر، في باكستان، في الهند، في السند، في الشرق، في الغرب، فكذلك يلزم الجميع الصيام. ودليلهم قوله صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فالخطاب عام لجميع المسلمين. ومن العلماء، وهو القول الثاني، من يرى أن لكل بلد رؤيته، فالمملكة لها رؤيتها، وكذلك مصر، الشام، العراق، الشرق، الغرب، كل بلد يصام برؤيته. فإذا رؤي عندنا في المملكة ولم يرى في مصر فلا يلزم أهل مصر أن يصومون، وإذا رؤي في الصين ولم يرى في أمريكا فلا يلزم أهل أمريكا أو غيرهم أن يصومون، وهكذا. لماذا؟ لأن أصحاب هذا القول يرون باختلاف المطالع. ودليلهم حديث كريب رضي الله عنه حينما قدم من الشام فلقي ابن عباس رضي الله عنه فسأله عن متى صاموا، فقال: يوم الجمعة. فقال ابن عباس: ولكننا رأينا الهلال يوم السبت فلا نزال نصوم. فقال: ألا تأخذ برؤية معاوية؟ فقال: لا، هكذا أمرنا. فهذا أصل لأصحاب هذا القول، أن لكل بلد رؤيته، ويرون اختلاف المطالع. ومن العلماء، وهو قول ثالث، من قال إذا كان أهل بلد مطلعهم واحد، يعني تقريبا تكون مطالع على اتجاهات 2226 كيلو، فقالوا هذه غالبا يكون المطلع فيها واحد، فيلزم من كان المطلع واحد أن يصومون، أما من كان يختلف عنهم في المطلع فلا يصومون. فعلى كل حال الذي يعمل به عندنا ودرست في هيئة كبار العلماء، ورأوا أن اختلاف المطالع معتبر، وأن لكل بلد رؤيته. فكما أنهم يختلفون في أوقات الصلاة وفي بدايتها وما أشبه ذلك، فكذلك في بداية الصيام وفي انتهائه. وهذا ما اختاره وقرره شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه. فهذا يعني تفصيل لهذه المسألة التي يقع فيها اختلاف وتشغيب كثير بين المسلمين في دخول الشهر. وإن كان أو لو كان هناك حل بأن يتوحد المسلمين في صيامهم وإفطارهم بناء على رؤية بلد لكان هذا أفضل وأنسب، لكن لما كان هذا من الصعوبة بمكان لاختلاف الدول واختلاف الحكومات، وأن لكل بلد رؤيته ودولته وحكومته، فلا حرج إن شاء الله تعالى، والأمر يسير بحمد الله جل وعلا. طيب، يتفرع على هذه المسألة مسائل. لو أن إنسان صام عندنا هنا في السعودية وكان الشهر متقدم عندنا، ثم ذهب إلى مصر أو إلى بلده وكانوا هم صاموا بعدنا، ثم تأخر رؤية هلال شوال، يعني بيصير يصوم 31 يوم، فهل يصوم ويفطر معهم؟ هل يفطر معهم؟ إيش رأيكم؟ يفطر ولا ما يفطر؟ يعني صام برؤية السعودية وكان الشهر متقدم، ثم ذهب إلى مصر مثلا وكان الرؤية عنده متأخر وتأخر أيضا هلال شوال، يصوم 31 يوم. يصوم نعم يصوم، لا، لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: صوم الناس يوم يصومون وفطرهم يوم يفطرون، فأنت أصوم معهم وأفطر معهم حتى لو صمت 31 يوم، ما في حرج، الأمر سهل. لكن العكس، لو تقدمت عندنا الرؤية وتأخرت عندهم، يعني صام عندنا كان الشهر متأخر ثم كان الفطر عندهم متقدم، بيصير يصوم كم يوم؟ 28 يوم، أقل من 30 يوم. طيب هذا ايش يسوي؟ يفطر معهم ويقضي. إن كان الشهر كامل 30، إن كان ناقص فكم؟ 29 يوم. فهذه مسألة
تتفرع على ما ذكره المصنف رحمة الله عليه. طيب، قال رحمه الله: ويصام برؤية عدل ولو أنثى. ويصام برؤية عدل ولو أنثى. ما هو الذي يصام؟ شهر رمضان. إذن يريد المصنف رحمة الله عليه في هذه المسألة أن يقرر يعني الأشياء التي يجب الدخول. يعني رأى إنسان الهلال، رأى شخص الهلال. طيب، ما هي الصفات التي يجب أن تتوفر في هذا الشخص الذي رأى الهلال؟ قال: يصام برؤية عدل ولو أنثى. ولو أنثى. طيب، عدل يعني يثبت برؤية كم؟ واحد. دخول شهر رمضان يثبت برؤية شخص واحد، ولا يلزم أن يكون اثنين أو أكثر. فإذا رأى إنسان أو شخص واحد هلال رمضان ثم شهد وقبلت هذه الشهادة فإنه يؤخذ بقوله ويصوم الجميع بقوله. لكن المؤلف اشترط، قال أن يكون عدل. طيب، إيش معنى عدل؟ يعني العدالة الظاهرة في نظر الناس، بأن لا يصر على صغيرة ولا يرتكب كبيرة. هذا هو معنى العدل ظاهرا. فإذا عرفنا إنسان أنها ظاهرة أنه ما يرتكب الصغائر ولا يصر أو لا يصر على الصغائر ولا يقع في كبائر ثم شهد برؤية هذا الشهر، فإننا نأخذ برؤيته، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قبل شهادة ابن عمر رضي الله عنه، أو كما في حديث ابن عمر قال: فأخبرت النبي أني رأيته فصام وأمر الناس بصيامه فأخذ بشهادة واحد. قال المصنف: ولو أنثى. ولو يعني إيش؟ ليش قال ولو؟ لا، يعني أن المسألة فيها خلاف. إذا قالوا ولو فمعناته في خلاف. هل تعتبر شهادة الأنثى في إثبات دخول شهر رمضان أو لا تعتبر؟ خلاف بين أهل العلم. فمن يرى الشهادة أن الإخبار برؤية هلال رمضان من باب الشهادة فلا فيشترط أن يكون ذكر. أما إذا كان يرى أنه من باب الإخبار والأخبار فيقول لا يضر أن تكون أنثى. فهذا سبب الخلاف. ليش اختلفوا في الأنثى؟ قالوا إذا كانت شهادة فشهادة الأنثى لابد أن تكون معها أخرى أو رجل وامرأتان. لكن من العلماء من قال لا، هذا ليس من باب الشهادة وإنما هو من باب الإخبار، فالمرأة تؤخذ منها الأخبار في الرواية وفي غير ذلك. طيب، إذن لو رآه شخص فإن الجميع يصوم برؤية هذا الشخص. طيب، يتفرع أيضا على هذه المسألة مسائل. لو أن إنسان شهد في المحكمة ثم رد القاضي شهادته، هل يصوم هو لوحده أو لا يصوم؟ فهمت المسألة؟ لو إنسان حنقول يثبت برؤية شخص واحد. طيب، لو جاء هذا الشخص وشهد عند القاضي أو عند المحكمة ورد القاضي شهادته لأي سبب أو جرح أو طعن يراه فيه القاضي، هل يفطر مع الناس ولا يصوم؟ هنا المسألة أيضا خلافية. فمنهم من قال يصوم ومنهم من قال لا يصوم، لأن صوم الناس يوم يصومون وفطرهم يوم يفطرون. ومنهم من قال يصوم وإيش؟ سرا بحيث لا أحد يراه. هذه ثلاثة أقوال في هذه المسألة. هذا إذا ردت شهادته. لكن إنسان في البر مسافر مثلا، أو ما يستطيع أن يبلغ المحكمة العليا أو أمارات المناطق أو يصل صوته إلى الجهات المسؤولة لإعلان الشهر، يصوم. فهذا يصوم لأنه رأى الشهر. لكن الأول اختلف فيه العلماء. لماذا؟ لأنه جرح، ردت شهادته. فهذا هو الخلاف في هذه المسألة، أو هذا التفصيل في هذه المسألة. طيب، قال المصنف: وإن صاموا بشهادة واحد 30 يوما فلم يرى الهلال
أو صاموا لأجل غيم. ومن رأى وحده هلال رمضان ورد قوله أو رأى هلال شوال صام. إيش مقصود المؤلف من هذه المسائل؟ يعني إنسان، شخص واحد شهد بدخول شهر رمضان، لكن لما جاء شهر شوال ما رأينا هذا الشهر، ما رأينا هلال شوال. معناته نحن ماذا نصنع؟ نكمل رمضان 30 يوم، نصير كم صمنا يوم؟ 31 يوم. يقول المصنف يصومون، يعني معناته ان هذاك اللي رأى الهلال أخطأ. أو صاموا لأجل غيم، يعني صمنا لأجل غيم، كما قلنا المصنف يرى الصيام في هذه المسألة، لكن القول الراجح عدم الصيام، لكن نمشي على كلام المصنف. فقالوا صاموا لأجل غيم، ثم مر 30 يوم ما رأينا، مر 30 يوما ما رأينا هلال شوال، فالواجب علينا أن نصوم 31 يوم. هذا معناته أو مقصوده بصاموا بشهادة 31 يوما فلم يرى الهلال، أو صاموا لأجل غيم. إيش الواجب؟ أن نحن نصوم ونكمل 30 يوم رمضان وإن تقدمت أو تقدم الصيام. طيب، قال ومن رأى وحده هلال رمضان ورد قوله أو رأى هلال شوال صام. طبعا رأى هلال رمضان وحده ورد قوله ذكرناه قبل قليل، لكن ليش قال أو رأى هلال شوال صام؟ هذا بالإجماع، لو رأى شخص واحد هلال شوال فإنه يصوم ما يفطر، لأن خروج الشهر يثبت بكم؟ بشاهدين. دخول رمضان يثبت بماذا؟ بشاهد واحد. لكن أما خروج رمضان فلا يثبت إلا بشاهدين. فلو جاء عندنا شخص قال أنا رأيت هلال شوال وهذه شهادتي، ننتظر، إن جاء أحد يشهد معه فالحمد لله، ما جاء أحد يشهد معه نقول لا، أنت رأيت لوحدك، ويجب على المسلمين أن يكملوا صومهم. طيب، ثم انتقل المصنف إلى مسألة أخرى، وهي من هم الذين يلزمهم الصوم. بعد أن عرفنا تعريف الصيام وشيء من حكمه التي ينبغي المسلم أن يتعرف عليها وبماذا يثبت وهكذا، الآن من هم الذي يلزمهم صيام شهر رمضان؟ قال ويلزم الصوم لكل مسلم مكلف قادر، لكل مسلم مكلف قادر 3 شروط. فالشرط الأول الإسلام. فلو أن شخص غير مسلم يعني رأى إقبال الناس على العبادة واجتماعهم في رمضان ونظامهم برنامجهم في رمضان وقال أنا صائم معكم وأمسك معهم من الفجر إلى المغرب، هل ينفعه عند الله عز وجل؟ ما ينفعه. فلذلك الكافر لا يجب عليه الصوم، ولو صام لم يقبل ولا يصح منه، لا يقبل ولا يصح منه. فهل يحاسب عليه؟ طيب، هل الكفار محاسبون بفروع الشريعة؟ يعني الآن الكفار قالوا والله ما بنصوم، طيب هل رب يحاسبهم على تركهم الصيام والصلاة؟ نعم، يحاسبون على فروع الشريعة، وإن كانوا لا يطالبون بها إلا بعد الإسلام، لكن يكون إثمهم عظيم يوم القيامة والله المستعان. طيب، الشرط الثاني أن يكون مكلفا، والتكليف يشمل أن يكون عاقلا بالغا، فإذا كان الشخص عاقل وبالغ فإنه مكلف. أما إذا كان غير عاقل وغير بالغ فإنه لا يجب عليه، لكن غير البالغ الصغير يؤمر ويعود على الصيام ويدرب عليه حتى بإذن الله جل وعلا يعتاده فيسهل عليه إذا كبر. أما المجنون فلا يصح منه ولا يجب عليه لأنه مرفوع عنه القلم. الشرط الثالث قال أن يكون قادرا حال الوجوب. طيب، من هو الغير القادر؟ خرج منه المريض والعاجز والحامل والمرضع وغيرهم كما سيأتي معنا بإذن الله جل وعلا. إذن هذه المسائل التي ذكرها المصنف أراد فيها أن يبين من هم الذين يلزمهم الصوم ويجب عليهم، وذكر الإسلام وأن يكون مكلفا وأن يكون قادرا. طيب، يتفرع أيها الأحبة على هذه مسائل. طيب، لو أن شخص غير مسلم ثم أسلم يوم 5 رمضان صلاة العصر، دخل في الإسلام في 5 رمضان،
طيب إيش الأحكام المترتبة على إسلام هذا الشخص؟ يجب عليه أن يمسك. طيب في القضاء هل يقضي ال5 أيام اللي راحت عليه؟ ما يقضي. هل يقضي هذا اليوم؟ هل يقضي هذا اليوم؟ لا، يمسك ولكن إيش؟ لا يقضي. يمسك ولكن لا يقضي. ليش؟ لأن قبل صيامه لم يكن من أهل الوجوب. أحسنت، نعم، العبرة بالوجوب، بوقت الوجوب. طيب هذا الكافر إذا أسلم. الصغير إذا بلغ، فلو أن إنسان أكمل سن البلوغ في مثلا 10 رمضان صلاة الظهر أو الساعة 2 ظهر، إيش يترتب عليه من أحكام؟ الإمساك. يمسك؟ نعم يمسك. طيب هل يقضي 10 أيام اللي راحت؟ ما يقضي. هل يقضي اليوم؟ ما يقضي. نفس الكافر إذا أسلم. طيب مجنون أفاق، يعني كان إنسان مبتلى بالجنون ثم يوم 3 رمضان شفاه الله جل وعلا، صلاة الظهر. لا، الإغماء بدين الله في تفصيل غير الجنون. الجنون شوف النوم والجنون والإغماء هذه بيجي لها تفصيل إن شاء الله بعد شوي، لكن في الجنون اللي ما يجب عليه أصلا، فالمجنون لو أفاق نفس قضية هذا الكافر إذا أسلم. والصغير إذا بلغ، والصغير إذا بلغ فيجب عليه الإمساك وعدم القضاء، لا اليوم اللي أفاق فيه ولا الأيام التي راحت منه من رمضان لم يصمها. طيب لكن في الصغير قالوا لازم يكون ناوي من الليل، يعني لو الصغير ما نوى من الليل، ما كان ناوي، يعني أنا مثلا ما نوى أنه يصوم لكن الساعة 9 الصباح بلغ، فقالوا لابد أن يكون إيش؟ ناويا من الليل حتى يصح من الصيام، يعني هكذا قالوا. طيب باقي عندنا المسافر إذا قدم، والحائض إذا طهرت، والمريض إذا شفي، يعني لو أصبحوا من أهل الوجوب أو وزال عنهم العذر والمانع في وقت النهار، هل يصومون أو لم يصوم؟ بيجي معنا بعد شوي إن شاء الله تعالى. طيب قال المصنف رحمة الله عليه: وإذا قامت البينة في أثناء النهار وجب الإمساك والقضاء على كل من صار في أثنائه أهلا لوجوبه، وكذا حائض ونفساء طهورة ومسافر قدم مفطرا. يعني قامت البينة في أثناء النهار، البينة ايش تكون؟ قلنا المسلم الكافر إذا أسلم، الصغير إذا بلغ، والمجنون إذا أفاق. وكذلك لو أصبحوا يظنون أن اليوم 30 شعبان، لكن ثم قامت البينة شهد شاهد إني رأيت الهلال أمس، فأصبح هذا اليوم في حقهم متى؟ 1 رمضان، يعني هم الآن أصبحوا مفطرين في 1 رمضان لأنهم ما رأوا الهلال، لكن جاء من شهد فقامت البينة أثناء رمضان. إيش يقول المصنف؟ قال يجب عليه إذا قامت وجب الإمساك، قال وجب الإمساك. والخلاف في القضاء هل يقضون أو ما يقضون، ليش بينا لكم قبل قليل. طيب قال وكذا حائض ونفساء طهورة ومسافر قدم مفطرا. يعني إيش قصد حائض ونفساء طهورة ومسافر قدم مفطرا؟ مثلا امرأة طهرت صلاة الظهر، أو نفساء طهرت صلاة الظهر، هي في الصباح كانت إيش؟ مفطرة، ليست من أهل الوجوب. مسافر أفطر في مكة، أفطر في مكة الساعة 7 الصباح، ثم ركب الطيارة ووصل أبها الساعة مثلا 2 الظهر. هل يلزم هذه الحائض أو النفساء إذا طهرت أثناء النهار، وهذا المسافر إذا قدم أثناء النهار، أو هذا المريض شفي أثناء النهار، يعني كان مصاب بمرض ثم الله عز وجل شفاه من هذا المرض، هل يلزم هؤلاء الإمساك مثل الكافر والصغير والمجنون أو لا يلزمهم؟ أيضا مسألة خلافية بين أهل العلم. ابن باز يرى أنه يلزمهم الإمساك، وابن عثيمين يقول لا يلزمهم الإمساك، فإن أمسكوا فهو أحوط وأبرى للذمة، وإن لم يمسكوا فإن شاء الله ما عليهم شيء، وهذا عليه قول كثير من أهل التحقيق في هذه المسألة. يقضون، نعم، القضاء ما فيها كلام، لكن الخلاف في الإمساك، الخلاف في الإمساك. فلاحظ الصغير
والمسلم إذا الكافر إذا أسلم والمجنون إذا أفاق هذا يمسكون دون قضاء. لكن الحائض إذا طهرت، المسافر إذا قدم، المريض إذا شفي، فإنهم يقضون دون إمساك، يقضون دون إمساك على القول الثاني. طيب، قال رحمه الله: ومن أفطر لكبر أو مرض لا يرجى بره أطعام. طيب، إنسان هذه يعني تخرج الإنسان من كونه قادر. يعني قلنا الصيام يلزم أن يكون الصائم قادر أو المسلم قادر، لكن هنا إنسان كبير سن أو مريض لا يرجى برؤه، يعني نسأل الله يعافينا وإياكم إخواننا المسلمين، عنده الفشل الكلوي مثلا، أو عنده مرض مزمن أو ما أشبه ذلك، لا يستطيع أن يواصل الصوم، فهذا خلاص يسقط في حقه بالإجماع. لكن إيش يلزمهم الإطعام، أن يطعموا عن كل يوم مسكين، يعني نصف صاع، كيلو نصف يكفي بإذن الله جل وعلا. وعلى أي حال يعني طريقة الإطعام له صور. يعني بعض الناس يترك إلى يوم 30 أو 29 إذا كان الشهر ناقص، ثم أخذ له أطعم 29 أو 30 مسكين. وبعض الناس لا، اليوم بيومه، يعني غربت الشمس راح يطعم. إيش الأفضل، هذه الصورة ولا هذه الصورة؟ أحسنت، المبادرة. الأفضل أن يبادر الإنسان، لو أخرها إن شاء الله ما عنده مشكلة وعملها يزي، لكن لو قدمها، يعني إنسان عندنا مريض فراح سوى حق 30 يوم أخرجها قبل دخول رمضان، فمن أهل العلماء يقول ما تجزي، ومن أهل العلم يقول لا، بما أن انعقد سببها فيجزي. لكن الأحوط أنه ما يفعل، يا أما أن كل يوم بيومه هذا الأفضل، أو أنه يجمعهم آخر الشهر ثم يطعم 30 مسكين، إن جمعهم إن فرقها، المهم أنه يطعم 30 مسكين، كيلو نص تكفي بإذن الله جل وعلا. طيب، بعض الناس إيش يسوي؟ يأخذ له مثلا يطعم مسكين 30 مرة، يعني كفارة الشهر أعطاها مسكين واحد. هل يجزئ ولا ما يجزئ؟ الأفضل لا، الأحوط أنه ما يفعل، لأنه ما أطعم 30 مسكين، أطعم مسكين 30 مرة. ومن العلماء قالوا لا يجزئه. ليش يجزئه؟ قالوا لأن الصيام كل يوم عبادة مستقلة بذاتها، ما في مانع إن كررتها. ابن عثيمين لا يرى بهذا، أنك تطعم مسكين 30 مرة، وهو الأحوط له أنه ما يطعم مسكين 30 مرة، بل يفرقها على 30 مسكينا. طيب، قال: وسن لمريض يضره. يعني الآن المرض اللي يضر، قال الحكم إفطاره، قال سنة. المصنف يرى أن المرض الذي يضر صاحبه، قال الفطار في رمضان في حقه سنة. ولكن نقول أيها الأحبة، المرض ليس على درجة واحدة بل درجات. فمرض يشق على صاحبه. وكيف يشق؟ يا أما أنه يؤخر البرء أو يزيد المرض، هذا يحرم صومه، لأنه ألقى بنفسه إلى التهلكة، والشريعة جاءت برفع الحرج. طيب، إذا كان يشق ويضر، إذا كان يشق لكن ما يضره، يستطيع أن يتحامل على نفسه ويصبر. يعني مثلا هذا الصنف الأول اللي يشق ويضر، مثلا غسيل الكلى يفطر صاحبه. لكن لو إنسان قال ما بغسل وعلشان أكمل صومي، ولو ترك الغسيل بيموت، قد يهلك، هذا يحرم عليه. لكن يشق لكن لا يضر، يعني إنسان أصيب بحمى شديدة جعلته طريح الفراش، لكن يستطيع أن يتحمل على نفسه، ما يلقي به إلى التهلكة، لكن فيه مشقة، فهذا الأفضل له أن يفطر، الأفضل له أن يفطر، لأنه من رخص الله جل وعلا. النوع الثالث: إذا كان المرض ما يضر، مرض خفيف، صداع يسير، ضرس، أو مثلا كسر في اليد، ما يحتاج أن يأخذ معه مسكنات، هل يفطر ولا ما يفطر في المرض المحتمل، المرض الذي لا يشك؟ من العلماء من يقول أي مرض فإنه مبيح للفطر، ومن العلماء قالوا لا بد أن يكون فيه مشقة وضرر. والصحيح أن المرض اليسير لا يبيح لصاحبه الفطر. المرض اليسير يعني واحد عنده صداع، عنده زكام،
عنده الأمراض هذه لا يسلم منها شخص في حياته اليومية، ففي هذه قالوا يحرم أن يفطر بما أنه يحتمل للمرض. طيب، ثم انتقل إلى مسألة من مسائل السفر، قال وإن وحاضر صوم يوم ثم سافر في أثنائه فله الفطر. إن وحاضر صوم يوم ثم سافر في أثنائه فله الفطر. إيش معنى هذه العبارة؟ المصنف يقول لو أنت صمت يوم مثلا 5 رمضان أصبحت صائما، فجاك ظرف في الظهر وردت أنك تسافر، فيقول المصنف يجوز لك أن تفطر. ليش؟ لأن من العلماء من قال أن من أصبح صائما فلا يجوز له أن يفطر حتى ولو سافر. هذا قول قوي مشهور عند العلماء، فالمصنف يرد عليهم لا، يقول إن نوى حاضر صوم يوم ثم سافر في أثناء هذا اليوم اللي نواه فله الفطر. وهذه من مفردات الحنابلة، لأن المذاهب الأخرى أبو حنيفة ومالك والشافعي يقول إذا نوى حاضر صوم يوم ثم سافر لم يكن له أن يفطر. إذن هذا قول الجمهور، لكن شوف قول المصنف وهو الصحيح النبي صلى الله عليه وسلم أفطر حينما بلغ كراع العميم، فأفطر عليه الصلاة والسلام وهو أصبح صائما. فالدليل مع المصنف ومع مذهب الحنابلة. طيب، من مسائل السفر التي تنبني على هذه المسألة، يعني بعض الناس الآن يقع بينهم الخلاف حتى بين الأسرة الواحدة، يروحون مكة من أبها ويقولون هل الأفضل نحن نصوم؟ الأب يقول نصوم، الأم تقول نفطر، الأولاد يقولون نصوم، البنات يقول نفطر، يحصل بينهم خلاف. فما هي أحكام السفر؟ أو ما هي أحوال الصوم في السفر؟ نقول الأصل أن السفر مبيح من مبيحات الفطر بالإجماع، ما في حرج. لكن إيش الأفضل الآن؟ فالعلماء أيضا كما فصلوا في المرض فصلوا أيضا في السفر، فقالوا إن كان السفر يشق عليه ويضره في مشقة فيحرم عليه أن يصوم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى ذاك الرجل أو من خالف أمره وصاموا وشق عليهم قالوا أولئك العصاة أولئك العصاة. وكان بعض الصحابة مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فمنهم من كان صائما ومنهم من كان مفطرا، فلم يعب المفطر على الصائم ولم يعب الصائم على المفطر، بل قال ذهب المفطرون بالأجر. فعلى كل حال إذا كان في مشقة شديدة وغير محتملة فيحرم. إذا كان في مشقة لكنها محتملة فالأفضل الفطر. إذا كان ما في مشقة، يعني إنسان ركب الطيارة يعني قبل أذان المغرب بساعة، يعني رحلته على الساعة 5، ووصل جدة في خلال ساعة إلا ربع، وأفطر في خلال الساعة هذه، إيش رأيكم؟ يثرب عليه ولا ما يثرب عليه؟ ما يثرب عليه. إذا كان السفر مريح وفيه رفاهية وفيه استجمام وأفطر الصائم فلا يثرب عليه، ما يثرب عليه، لأنها أتى رخصة من رخص الله جل وعلا. لكن نقول في حقك أنك تصوم، الأفضل لك أنك تصوم إذا ما كان عندك أي مشكلة. ليش؟ أجر صيام رمضان وأبرأ لذمتك، وقد لا تتمكن من القضاء وهكذا. لكن لو أفطر ما عنده أي مشكلة، وعدة من أيام أخر ولا حرج بإذن الله جل وعلا. إذن هذه مسائل السفر. طيب، أيضا مما يتعلق بالسفر التردد في النية، وبتأتينا أحكام النية. يعني مثلا قال والله أنا بسافر لكن ما أدري هل أصوم ولا أفطر، خلني بشوف، إن تعبت أفطرت، إما تعبت واصلت الصيام. وصل مثلا رايح بر إلى مكة، وصل قنفذة والله باقي نشيط، واصل ولا زال متردد إلين أذن المغرب ثم أفطر، هل الصيام هذا صحيح ولا غير صحيح؟ صحيح. لكن لو جزم قال أنا بأفطر بنيتي، يعني أول ما طلع من بلده وأصبح في الطريق وأصبح في نيته أنه يفطر، لكن والله حصل بقالات مقفلة، ما حصل مطاعم، ما عنده أكل، قال تدري خلني أكمل إيش صيامي، لا، يعتبر مفطر. إن كان مترددا فصيامه صحيح، إن جزم بالفطر ففي هذه الحالة يصبح صومه باطل وعليه القضاء.
طيب، انتقل المصنف إلى مسألة قضية الحامل والمرضع إذا أفطرتا، لأنهما مما يباح لهما الفطر، لكن ليست على إطلاقها. يعني ما هي مجرد الحمل إنه يبيح الفطر، ولا الرضاعة إنها تبيح الفطر. متى يكون الحمل والإرضاع مبيحا للفطر؟ إذا كان فيه مشقة، إذا رأت المرأة من نفسها أو أخبرها الدكتور أو الدكتورة بهذا الأمر، ففي هذه الحالة يباح لها الفطر. أما مجرد الحمل فليس مبيح للفطر. مجرد الرضاعة لا تبيح الفطر إلا إذا كان معها مشقة. طيب، قد يكون فطر الحامل والمرضع إما خوف على نفسهما أو ولديهما، أو على نفسهما وولديهما. فالعلماء فصلوا في هذه المسألة، قالوا إذا كان فطرهما خوفا على نفسهما أو نفسهما وولديهما فإنهما يفطران ويقضيان. أما إذا كان الخوف على ولديهما فقط، يعني قالت الدكتورة والله أنت إذا استمريتي في الصيام فإن الجنين تنقص عندها التغذية، فلازم تتغذين ولازم تفطرين، هي ما عندها مشكلة، صحتها جيدة، لكن مشكلة أنا على إيش؟ على الجنين. طيب، إيش يلزمها الآن؟ تفطر وتقضي ولا ما تقضي؟ تقضي. طيب، تطعم ولا ما تطعم؟ أيوة، هنا الخلاف وقع بين العلم، هل عليها إطعام ولا ما عليها إطعام؟ والصحيح أن ليس عليها إطعام. يعني لو أفطرت خوفا على ولدها اللي في بطنها أو اللي ترضعه، فهذه لو أفطرت فقط خوفا عليهما فإنها الصحيح من أقوال أهل العلم أنها تقضي فقط، ولا يلزمها إطعام، وهذا هو الصحيح. طيب، هل هذا مثلا عندنا واحدة مثلا أفطرت وهي مرضع، وعندها مثلا الطفل هذا يعني يستطيع أن يتغذى على الرضاعة، الحليب الصناعي، هل تفطر ولا ما تفطر؟ ما تفطر. طيب، من المسائل قالوا تستطيع أنها تستأجر مرضعة. يعني لو جاءت عند واحدة قالت خذي 200 ريال أو 1000 ريال وأرضعيه لي في فترة رمضان، هل نقول أعطيها وصومي ولا أفطري واقضي؟ ممكن عندها عذر، ممكن عندها. فقالوا لو وجدت مرضعة واستأجرتها فإنها تدفع لها الأجرة، هكذا قالوا. وكلام هذا محتمل، لكن على كل حال اللي يريد أن نبينه أن الحمل والرضاع يعني ليس على إطلاقها، إنما هي مع وجود المشقة. طيب، قال المصنف رحمه الله: ومن نوى الصوم ثم جن أو أغمي عليه جميع النهار ولم يفق جزءا منه لم يصح صومه لا إن نام جميع النهار. أيوة، هنا الآن المصنف ايش يبغى يبين من هذه المسألة؟ يبغى يشوف اللي فقد عقله، وفقد العقل بالجنون والإغماء والنوم، فقد العقل يكون بهذه الثلاث. طيب، قال: من نوى الصوم ثم جن أو أغمي عليه جميع النهار ولم يفق جزءا منه، يعني إنسان أغمي عليه بعد صلاة العشاء وجلس في غيبوبة إلى أذن المغرب اليوم الثاني، هل نقول إنه صايم؟ لا، ما هو صايم. طيب، أغمي عليه الساعة 9 الصباح وأفاق الساعة 11 الصباح، هل يعتبرنا صايم؟ نعم. ليش؟ لأنه قال ولم يفق جزءا منه، أي جزءا من النهار، فإذا صام ولو جزء من النهار فصوم صحيح. يعني مثلا تسحر الساعة، يعني تسحر ثم صلى الفجر، وبعد الفجر بساعتين أغمي عليه إلى المغرب، صوم صحيح ولا ما صحيح؟ صحيح، جزء من النهار. طيب، هذا المغمى عليه. طيب، المجنون لو عندنا واحد يجن أو كبير سن عنده زهايمر، نسأل الله يعافينا وإياكم ويختم لهم بالصالحات. يعني بعض الشيبان الآن أصبح يعني ما يعرف لا ليل ولا نهار ولا من حوله ولا إلى آخره، لكن هذا مثلا يأتيه عقله يصوم، فيفقد عقله أحيانا وأحيانا يرجع العقل، فإن استمرت معه الحالة طول النهار فهذا لا يعتبر صائم.
لكن والله إذا مثلا أحيانا يرجع له عقله، أحيانا يدرك ولو جزء من النهار فصومه إيش؟ صحيح. إذن هذا المجنون. تكلمنا عن المغمى عليه والمجنون النائم. لو واحد دقها نومه تحصل ولا ما تحصل؟ ولا ما حد ينام من النهار كله؟ يا كثر ما تأتينا أسئلة أنا ما صحيت إلا على ذا المغرب، يعني ترك الظهر، ترك العصر، ترك الصلوات، الله المستعان، نسأل الله يهدي ضال المسلمين، فيقوم على الفطور، وبعضهم ما يقوم إلا اليوم الثاني. طيب إيش رأيكم في الصوم هذا؟ صحيح ولا ما صحيح؟ صحيح. لا صحيح. لماذا؟ قالوا لأن فرق بين النائم والمجنون. النائم أو المغمى عليه هذا ما لو صحيته الليل كله ما يصحى، خلاص مغيب، لكن هذا يصحى، هذا يصحى لو صحيته صحي. فالنائم صوم صحيح لو استغرق كل النهار. طيب، انتقل المصنف رحمة الله عليه إلى مسألة النية سواء في الفرض أو في النفل. قال: ويجب تعيين النية لصوم كل يوم واجب لا نية الفرضية. يعني النية واجبة، تجب النية في الصوم. فلو أن إنسان يعني ما بيت النية، قال والله بكرة رمضان واليوم دخل الشهر، لكنه ما بيت نيته أنه يصوم بكرة، ثم من أصبح يوم جاء في النهار قال لا أنا بصوم، تنفع ولا ما تنفع؟ ما تنفع. لابد أن تمر نية ولو مرور على خاطرك، على قلبك. طيب، هل تبدأ من غروب الشمس ولا من نصف الليل؟ الأفضل أن تكون من بعد نصف الليل، وإن بيتها من غروب الشمس لا حرج، لا حرج. هذا في الفرض. في الواجب سواء كان لرمضان أو كفارة أو قضاء لابد أن تكون من الليل. لكن لاحظ أن هنا قال لا نية الفرضية. إيش معنى لا نية الفرضية؟ أيوة، يعني ما يقصد أن هذا فرض علي، لا لا، أصبح صائم لأن هذا رمضان، لأن هذا رمضان. ومن العلماء قال لابد أن يبين نية الفرضية، هل هذا صوم لأجل رمضان أم صوم كفارة أم صوم قضاء أو ما أشبه ذلك. لكن إذا نويت إنه من رمضان خلاص، ولا يجي في بالي إنه رمضان وإنه واجب وما أشبه ذلك، لا أبدا. فذلك لا يشترط أن ينوي أنه سيصوم غدا من رمضان المفروض عليه لأنه مفروض عليه، لا أبدا، تكفي تعيين النية للصوم الواجب. طيب، متى قال من الليل، لابد أن تكون من الليل. فلو بيتها من بعد طلوع الفجر ما تجزئه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له، فلا صيام له. وسواء من أوسط الليل أو آخر الليل أو أول الليل لا فرق فيها إن شاء الله تعالى، وهو الصحيح من أقوال أهل العلم. طيب، لو نوى أنه يفطر، جاء الظهر قال أنا بفطر بنيته، ترى في قلبه ما تلفظ ولا أكل ولا شرب ولا تعاطى مفطرا، يفطر ولا ما يفطر؟ يفطر، لأن الأعمال بالنيات. فإن نوى قطع نية الصوم فإن صيامه باطل. طيب، كذلك التردد في الفطر، يعني متردد أني أفطر. أيضا من العلماء من قالوا إذا لم يكن مسافرا مقيما أنها ما تنفعه، فينتبه لمثل هذه. يعني بعض الناس يتساهل فيها ويمزح فيها، وهذه من الأمور التي لا ينبغي أن يتساهل فيها. طيب، قال ويصح النفل بنية من النهار قبل الزوال وبعده. هذا في الواجب. الآن هذه في النفل، يعني لو إنسان مثلا اليوم الاثنين وقام من النوم الساعة 9 وقال اليوم الاثنين خلاص بصوم، يجوز، لكن بشرط لا النية الآن خلاص نوى، ما يكون تعاطى مفطرا. يعني مثلا ما يدق في الفطور وبعدين تذكر الاثنين قالوا اليوم الاثنين تدري بصوم، لا خلاص هنا انتهت. طيب، مسألة أخرى، لو نوى من نصف الليل من نصف اليوم في صوم النفل، هل يحسب له اليوم كامل ولا من نيته؟ يعني لو نوى الآن الساعة 5:03 وقال والله اليوم الاثنين خلني أصوم من 5:03، يبقى ما باقي ساعة على الأذان، هل يعتبره يوم كامل ولا من نيته؟ لا، الصحيح أنه من نية في النفل. ولذلك بعض الناس في 6 من شوال أو محرم صوم النافل اللي فيه فضل تجده يقوم قال خلاص يا ولد ما دام اليوم الظهر أكمل الصوم وأحسبه من 6 من شوال، لا نقول لك صمت 5 أيام ونصف. عرفتوا كيف المسألة؟ فصوم النافل المعين
أي نعم، لا بد أن يكون من الليل. أما المطلق يعني الاثنين الخميس أو يوم في سبيل الله أو ما أشبه ذلك فلا حرج، ويعتبر لك من وقت نيتك. طيب، ولو نوى إن كان غدا من رمضان فهو فرض لم يجزئه. يعني لو يقول أنا الله أنا بنام، لكن بكرة إن كان رمضان خلاص بدو فرضي وانتهى، وإما هو رمضان أفطرت. قال المصنف إيش؟ لم يجزئه. هذا قول أنه يجزئه، وهو الصحيح. الصحيح أنه يجزئه ولا حرج بإذن الله جل وعلا. يعني لو نوى قال أنا بنام لكن ما أدري هل بيجي إعلان اليوم رمضان أو ما بيعلنون أو ما أشبه ذلك، لكن بنام إنه بكرة رمضان فأنا صائم، وإما هو رمضان فالأبد الحمد لله والأمر سهل. المصنف في المتن يقول لم يجزئه، ورواية أخرى أنه يجزئه، وهذه اللي اختارها شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه. قال ومن والإفطار أفطر، أي بالنية، يعني من قطع نية الصيام في أثناء اليوم فالمصنف والمؤلف يقول أفطر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، وهذا قطع نية الصوم. طيب، هذا أيها الأحبة ما يتعلق بهذه المسائل، مسائل النية. ثم انتقل المصنف رحمه الله إلى باب آخر، وهو ما يفسد الصوم ويوجب الكفارة. يعني الآن عرفنا أحكام النية وعرفنا أحكام من يجب عليهم الصوم والقادر إلى غير ذلك. بقي عندنا باب مهم، وهو ما يفسد الصوم ويوجب الكفارة. ولاحظ أنه قال يفسد الصوم يعني يبطل الصوم، والعلماء في تعابيرهم أحيانا يقولوا مفطرات، أحيانا يقولوا مفسدات، أحيانا يقولوا محظورات، ولا مشاحة في الاصطلاح، فمؤداها أن هذا الأمر يبطل الصوم ويجعل صاحبه كأنه لم يصم. وقال ويوجب الكفارة. إيش نفهم منه؟ أن من مفسدات الصوم ما يوجب الكفارة، ومنها ما لا يوجب الكفارة، ويبينها معنا بإذن الله جل وعلا. أنا بقرأها يعني بشكل سريع. قال من أكل أو شرب أو استعط أو احتقن أو اكتحل بما يصل إلى حلقه أو أدخل إلى جوفه شيئا من أي موضع كان غير إحليله، أو استقاء أو استمنى أو باشر فأمنى أو أمدى أو كرر النظر فأنزل أو حجم أو احتجم وظهر دم عامدا ذاكرا لصومه فسد. قال لا ناسيا أو مكرها أو طار إلى حلقه ذباب أو غبار أو فكر فأنزل أو احتلم أو أصبح في فيه طعام فلفظه أو اغتسل أو تمضمض أو استنشق أو زاد على الثلاث أو بالغ فدخل الماء حلقه لم يفسد. يعني هذه جملة من المسائل وهذه جملة من المسائل. قال ومن أكل شاكا في طلوع الفجر صح صومه، لا إن أكل شاكا في غروب الشمس أو معتقدا أنه ليل فبان نهارا. إذن بدأ المصنف رحمة الله عليه يبين ما هي الأشياء التي تفسد الصوم. طيب، قال من أكل، وسواء كان هذا الأكل مغذي غير مغذي، نافع أو ضار، أو كذلك يعني معتاد أو غير معتاد، كل ما يدخل جوف الصائم فهو يعتبر مفطر. يعني لو أكل شيء نافع مثل خبز فاكهة هذا أفطر. طيب لو أكل ضارا مثل حشيش صلى الله العفو والعافية أو سم أو أي شيء هذا أفطر. طيب لو أخذ لك قطعة فاين وبلعها يفطر ولا ما يفطر؟ أو خرز وبلعه نعم يفطر، لأنهم حينما يقولون الأكل لا يريدون اللي يتقوى منه البدن. لا، ابن عثيمين يرى أن الأكل أن يكون فيه استمتاع ولذة ويستفيد منه الجسم. قال هذا عند ابن عثيمين هذا من ضوابطه رحمة الله عليه. لكن العلماء يقولون أي شيء يدخل جوف الإنسان، وبينهم خلاف في تحديد الجوف، ما المراد بالجوف، وهل الرأس جوف، وهل الإحليل جوف، وهل الدبر جوف، إلى هذا يعني بنبين إن شاء الله تعالى. فالمهم أن الإنسان إذا أكل
أو دخل في جوفه شيئا فإنه يفطر. وش الدليل؟ قال تعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. طيب، أو شرب، كذلك الشرب، سواء شرب نافعا أو ضارا، مباحا أو غير مباح، فكل هذا إذا دخل جوف الصائم فإنه يفطر. طيب، قال: أو استعط. أو استعط، إيش معنى استعط؟ يعني استخدم لدواء عن طريق الأنف. قديما كانوا يحطون في أنف المريض سمن، فيصل هذا السمن إلى الدماغ، فهذا معناه تصعوط، يعني أن يتناول دواء عن طريق الأنف، أو ركب له الدكتور أنبوبة عن طريق الأنف أو ما أشبه ذلك، فدخل هذا الدواء عن طريق الأنف. إيش حكم صومه؟ باطل. والأصل في هذا حديث لقيط بن صبرة: بالغ في الاستنشاق ما لم تكن صائما. فالعلماء جعلوه أصل فيما يدخل عن طريق الأنف أو يدخل إلى الجوف. فعلى كل حال، من تناول شيئا عن طريق الأنف فإنه يفطر إذا دخل إلى حلقه أو وصل إلى جوفه. قال: أو احتقن. إيش الحقنة اللي تؤخذ؟ لا نعم، الحقنة هي يعني يؤخذ عن طريق الدبر، يعني زي التحاميل الآن، أو أحيانا بعض المناظير أو ما أشبه ذلك. فالحقنة قد غالبا تكون عن طريق الدبر، السعوط عن طريق الأنف، والحقنة عن طريق الدبر. أيضا المصنف يرى أنها تفطر لأنها قد تصل إلى المعدة، وغيره يقول لا تفطر، ليست مغذي، وليس الدبر منفذ إلى الجوف، وهكذا. فمن العلماء من يقول لا، إذا أخذ عن طريق الدبر فإنه لا يفطر، إلا قالوا إذا امتصته الأمعاء أو وصل إلى المعدة بأي طريقة من الطرق قالوا يفطر. أما مجرد الحقنة فإنها لا تفطر، هكذا قالوا، والأمر فيها يعني خلاف كما سمعتم. طيب، قال: أو اكتحل بما يصل إلى حلقه. الكحلة، لو المرأة اكتحلت فوجدت الطعن في الحلق، المصنف ايش يقول؟ تفطر. طيب، إذا ما وجدت الطعن في الحلق تفطر ولا ما تفطر؟ ما تفطر. طيب، والصحيح أن حتى الكحلة حتى لو وجدت طعن في الحلق أنها إيش؟ لا تفطر. وش السبب؟ أن العين ليست منفذ للجوف، ليست منفذ للجوف. طيب، بتجينا بعض المسائل المعاصرة في درس بكرة إن شاء الله تعالى، يعني قطرات الأنف ومعجون الأسنان وأشياء كثيرة إن شاء الله بنبينها في درس بكرة بإذن الله تعالى. وعشان الوقت. طيب، قال المصنف رحمة الله عليه: أو أدخل إلى جوفه شيئا من أي موضع كان غير إحليله. الإحليل هو الذكر، فيقول أي شيء يدخل إلى الجوف عن طريق أو غير، يعني بشرط لا يكون عن طريق الإحليل فإنه يفطر. طيب، لو أدخل عن طريق الإحليل على كلام المصنف لا إيش؟ لا يفطر، لأن الإحليل ليس منفذ إلى الجوف. وعلى كل حال أيها الأحبة، مثل هذه المسائل لما تتأمل في خلاف العلماء وفي تصانيفهم حينما ذكروا وبينوا هذه الأشياء، تجد أنه لابد أن تحرر معنى الجوف وش الأشياء اللي تكون منفذ للجوف حتى تستطيع أن تضبط هذه المسائل ضبط دقيق. فبعضهم عدها عد، يعني قال المعدة هي الجوف، بعضهم قال المعدة والبطن والأمعاء، منهم من قال الرأس، منهم من قال الحلق، إلى غير ذلك من الكلام. لكن يهمنا أن هذه التي ذكرها المصنف. طيب، قال: أو استقاء. إيش معنى استقاء؟ يعني أخرج ما في جسمه أو ما في داخل بطنه عمدا. قد يكون أدخل أصبعه أو تعمد أنه يرى منظر كريه حتى يستفرغ، أو يشم رائحة كريهة حتى يستفرغ، وهكذا. المهم أن تعمد إخراج القي، هو الذي استدعى القي، فإنه يفطر. إيش الدليل؟ قول النبي صلى الله عليه وسلم: من استقاء عمدا فليقضي. من استقاء عمدا فليقضي. طيب، اللي ذرعه القي
ما هو متعمد. أيوة ليس عليه قضاء. طيب أحيانا بعضهم يكثر في السحور، فتجد يأتي صلاة الفجر ويصل الطعام إلى الجوف والحلق، وربما خرج يعني يجيه ارتجاع. طيب هل هذا من القي ولا ليس من القي؟ ليس من القي، ليس من القي. وذلك أنا جاني واحد قال أنا والله خلاص أحس الطعام إني وإحنا داخلين صلاة الفجر، أنا قال بروح أستقي، يعني يجوز ولا ما يجوز؟ لا ما يجوز، هذا استدعاء القي. طيب أنا تعبان أبغى أنام، قلت خذ لك لفتين في الممشى وإن شاء الله تزين أمورك تهضم إن شاء الله. إيه فلذلك مثل هذه الأشياء ينتبه لها، لأن بعض الناس يتساهل فيها. طيب إذن القي عمدا من مفطرات الصيام. ثم قال رحمه الله أو استمنى، يعني إيش؟ استدعى خروج المني، يعني تعمد أن يستمني بيده، يسمى بالعادة السرية، أو مثلا يعني تعمد أن يعني المهم أنه يستدعي خروج المني عمدا بدون احتلام في اليقظة، فهذا إيش حكم صومه؟ فاسد باطل إذا كان متعمدا. إذن المني، استدعاء خروج المني في اليقظة أيضا مفسد من مفسدات الصيام. قال أو باشر، يعني باشر دون الفرج، إما بقبلة أو بلمس أو ما بين يعني دون الفرج، أي أمر من الأمور دون الفرج هذه تسمى مباشرة. طيب من فعلها وهو صائم فإنه يفطر، نعم، يدع طعامه وشرابه وشهوته لأجل هذا الدليل في أنه يفطر، ما ترك شهوته لله عز وجل. طيب قال أو كرر النظر فأنزل، لاحظ قال كرر النظر فأنزل، إيش يترتب على هذا القول؟ أن الإنسان إذا إيش نظر نظرة واحدة فأنزل هل يفطر ولا ما يفطر؟ ما يفطر. طيب لو كرر النظر، تعمد وكرر النظر، مثلا نظر إلى امرأة أجنبية أو زوجته أو ما شابه ذلك فأنزل، فإن في هذه الحالة يفطر. إذن هذه أحكام نزول المني في اليقظة بمباشرة أو بالنظر أو استمنى، يعني بأي سبب من الأسباب. طيب المذي هل هو مفطر أو ما هو مفطر أو ليس مفطرا؟ المذي يعني لو كرر نظر فأمذى أو باشر فأمذى، قبل فأمذى، خرج منه مذي ولم يخرج منه مني، إيش رأيكم؟ ينقص من أجل صومه ولكن لا يفطر. نعم، على كل حال على المذهب يرون المذي والمني إيش؟ واحد، لكن الصحيح أن المذي لا يفطر الصائم، فمن كرر فأمذى أو باشر فأمذى أو يعني فعل سبب من الأسباب فأمذى فإن صوم صحيح ولا يفطر بإذن الله جل وعلا. نعم لا شك يعني الأشياء اللي تنقص أجر الصوم بتجي معنا إن شاء الله تعالى في الباب القادم تطرق لها إن شاء الله، لكنه ينقص أجر الصائم لأنه ما ترك شهوته كاملة. مستعان. طيب قال أو حجم أو يحتجم وظهر دم عامدا ذاكرا. لاحظ الحجامة هل هي من مفطرات الصيام أو لا؟ التفطير بالحجامة هذه من مفردات من؟ الحنابلة يقولون أن الحجامة تفطر الحاجم والمحجوم، وما بقية المذاهب فيرون أن الحجامة لا، حتى المحتجم كل الحاجم والمحجوم ما يرونها، هم يرون الحجامة من المفردات. أما بقية المذاهب فلا يرون تفطير الصائم بفعلها. إيش دليلهم؟ قال أفطر الحاجم والمحجوم، وهذا حديث يعني رواه الإمام أحمد وبلغ عدد رواته يعني تقريبا حوالي 18 نفس رووا هذا الحديث. لكن لو دققت في عبارة المصنف قال وظهر دم. طيب لو واحد حجم واحد وما ظهر دم، إما لقلة الدم مثلا مع الصوم أو أن جسمه
الدم فيه ضعيف ما ظهر دم، هل يفطر ولا ما يفطر؟ يفطر على العبارة. لا لا، يقول ظهر الدم، هذا ما ظهر الدم، قال وظهر دم يفطر، لكن ما ظهر دم ما ظهر دم ما يفطر، ما يفطر. اي نعم، اذن خروج الدم، العبرة بخروج الدم. طبعا قال عامدا ذاكرا، وبتجي معنا ان شاء الله تعالى اسباب الفطر بهذه الاشياء. اذن الحجامة على المذهب تفطر، وهذا الصحيح، هذا الصحيح أنها تفطر الصائم. طيب إيش الحكمة؟ هل هي تعبدية يعني أو أنها معقولة المعنى؟ من يرى أنها في من يرى أنها تعبدية لا يعلمون، يعني قال والله هكذا مر النبي صلى الله عليه وسلم، ومنهم يقول لا، المعنى والسبب أن هذا خروج الدم يضعف الصائم ويأخذ منه الفائدة وما أشبه ذلك، فلا يستطيع أن يقوى على الصوم فيضعف، فربما تعرض للهلكة. طيب إذا كان هذا هو المعنى، طيب هذه في الحاجم، في المحجوم. طيب الحاجم إيش علاقته؟ يشفط. طيب ما بيتعرض إلى ضعف البدن ولا خروج الدم النظيف. لا، هم كانوا أول قديما كانوا إيش يشفطون بماذا؟ بالقرن هذا فقالوا غالبا يتطاير أي شيء إلى الجوف. طيب الآن في الآلات الحديثة، يعني لو الآن آلات من الصيدلية تجي بس كذا تضغط وخلاص. أيوة، ما هو مسألة ما في ضرر، يعني العلة اللي في الحاجم. أيوة، ايش رايكم في هذا؟ طيب لو حجم بالآلات الحديثة هذه يفطر ولا ما يفطر؟ أحسنت، أيوة نعم، إذا كان يرون أنها حكمة. أحسنت، نعم أحسنت، هذا الصحيح. من قال أنها تعبدية فقالوا يفطر، ومن يرى أنها لا معقولة المعنى فقالوا لا يفطر، لأن أي نعم الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. فعلى كل حال الحجامة تفطر الصائم، وهل يقاس عليها تبرع بالدم والتحليل الدم وما أشبه ذلك؟ تجي معنا إن شاء الله عز وجل في المسائل المعاصرة التي تفطر الصائم. طيب، ثم انتقل المصنف إلى شروط الفطر بهذه المفطرات، يعني حتى هذه المفطرات أيضا ما يفطر صاحبها إلا بشروط. يعني شوف هذا يسر الشريعة وسعة هذا الدين أيها الأحبة. قال الشرط الأول العمد. وش معنى العمد؟ يكون قاصدا للأكل، قاصدا للشرب، قاصدا للحجامة، قاصدا للقي، وهكذا قاصدا للاستمناء، هذا معناته أنه عامد. طيب يخالف أو يقابل العمد ليش؟ الجاهل، يعني لو أكل جاهلا ما يفطر. طيب استمنى جاهلا ما يفطر. إذن لا بد أن يكون عامدا أي قاصدا لهذا الأمر. أما إذا عمل غير عامدا فإنه لا يفطر. طيب، ومثل قال كأن طار إلى حلقه غبار، يعني الآن أنت تكون في مثلا مكان فيه غبار وتجد طعم الغبار في حلقك، لكن هل أنت قاصد لهذا الشيء؟ ما أنت قاصد، هو كذا. أو طار إلى حلقه ذباب أو ما أشبه ذلك، أو دخان مصانع، أو امرأة تطبخ في البيت وهكذا، فإن هذه الأشياء لا تفطرها لأنها افتقدت لشرط التعمد. طيب، قال أن يكون ذاكرا، والذاكر ضده إيش؟ الناسي، يعني إنسان نسي وشرب، نسي وأكل، هذا إيش؟ أطعمه الله وسقه فيتم صومه. لكن خذ مسألة، لو إنسان عنده مثلا صحن وأكل ما في الصحن باقي لقمة واحدة، ثم تذكر نصائم، ففي ظنه بما أنه أكل هذه الكمية الكبيرة، قال ما عاد هذه خلاص أنا أكلها لأنها ما عاد تضر. لا، هذه فعلا ذكرها العلماء. يعني لو تأول، يعني المتأول تأول، فمنها العلماء يقول لا يفطر، ومنهم يقول لا، لأن حتى المتأول في حكم الناسي، قد ينسى الفعل أو قد يتأول الدليل. طيب، على كل حال
من شروط الفطر بهذه الأشياء أن يكون ذاكرا. الشرط الثالث أن يكون مختارا، أي الاختيار، وضد الاختيار إيش؟ الإكراه. فلو أكره إنسان على تناول مفطر من المفطرات فإنه إيش؟ يفطر، فإنه يفطر. إذا أكره فإنه لا يفطر، لكن إذا كان مختارا فإنه يفطر. المكره لا يفطر. فلو إنسان مثلا، والإكراه أيضا على أنواع، إكراه ملجي وإكراه غير ملجي. فإيش معنى ملجي وغير ملجي؟ فمثلا أنا أمزح معك قلت يلا أتحداك تفطر ولا رميتك بهذه العلبة، هل هذا يعتبر إكراه؟ لا، ما هو إكراه. لكن لو مثلا واحد يعني غصب واحد بالسلاح وبالقوة الجبرية وكذا إنه يفطره ولا قتله أو أضره أو ما أشبه ذلك، فهذا هو الإكراه الذي يعني يرفع عنه الحرج. إذن أن يكون عامدا ذاكرا لصومه فسد، لا ناسيا أو مكرها. طيب، الحنابلة نصوا على مسألة: إذا رأيت واحد يشرب أو يأكل في نهار رمضان هل يجب عليك أن تذكره ولا تقول خلها أطعمه الله وسقاه؟ طيب، أطعمه الله وسقاه، خلى الله، ما دام إن الله أطعمه وسقاه لا تحجر واسع يعني. نعم، قالوا يجب أن يذكر، لأن هذا من التعاون على البر والتقوى. ثم المصنف أيضا قال: طار إلى حلقه ذباب أو غبار، وتكلمنا عنها إن شاء الله تعالى، وبيجينا بكرة بإذن الله البخور والروائح العطرية وكذا، هل هي من المفطرات أو ما أشبه ذلك. طيب، انتقل المصنف إلى مسألة أيضا مفرعة على الأولى، قال: فكر فأنزل. يعني إنسان فكر في الجماع أو في الشهوة فأنزل، خرج منه مني، هل يفطر ولا ما يفطر؟ أنزل. ها؟ نعم، هذا الصحيح، أن الإنسان إذا فكر فأنزل فإن صومه صحيح ولا شيء عليه إن شاء الله تعالى. طيب، قالوا احتلم ما يفطر بالإجماع، احتلم خرج منه المني نائما فإنه لا يفطر. طيب، قال: أو أصبح فيه طعام، أو أصبح فيه أي في فمه طعام فلفظه، يعني هذه تحدث بعد السحور، تجد أن يبقى شيء بين الأسنان أو في فمه كذا، فهل لو بلعه، تعمد بلعه، يفطر ولا ما يفطر؟ يعني هو كونه في فمه، يعني كون بقاء الطعام في فمه هذا بحد ذاته مسألة، هل بقاء الطعام في الفم يفطر ولا ما يفطر؟ لا، لأن الفم هل هي داخل البدن ولا خارج البدن؟ داخل البدن أو خارج البدن؟ الفم خارج البدن. إيش الدليل؟ خارج البدن، نعم، ليست داخلة البدن. يعني لو واحد أخذ له شرب له خمر ثم مجها، هل يقام عليه الحد؟ لا. طيب، لو الطفل دخل الحليب في فمه 5 مرات رضعات مشبعات ثم مجها، ما يعتبر. إيش الدليل عليه؟ على أنها خارج البدن. طيب، لأن الفم له حكم خارج البدن. طيب، فإن بلع هذا بقاء الطعام مع الريق من غير قصد، يعني والله تمضمض وكذا لكن بقي شيء في الريق ومع الموية ونزل إلى جوفه، هل يفطر ولا ما يفطر؟ من غير قصد ما يفطر، لكن إن تعمد إنه يبلعه فهذا إيش؟ يفطر، فهذا يفطر، لأن بعضهم يتعمد وهذا ما يصلح. طيب، من مسائل التعمد، لو مثلا هذا الشخص يجهل الحكم، يعني يجهل أن الحجامة تفطر، ثم جينا قلنا يا ابن الحلال اتق الله، ترى الحجامة تفطر، قال والله ما عندي خبر أنها تفطر، هل يفطر ولا ما يفطر؟ ما يفطر، لأن هذا من الجهل. هذا من الجهل. طيب، ثم لا زال المصنف يبين الأشياء التي لا يفطر بها الصائم، قال: واغتسل وتمضمض أو استنثر
أو زاد على 3 أو بالغ فدخل الماء حلقه. إيش حكم صومه؟ يعني إنسان اغتسل ثم دخل الماء إلى جوفه، أو تمضمض ثم حس بطعم الماء نزل مع حلقه، أو زاد على 3. إيش حكم الزيادة على 3؟ ما يجوز، محرم، لكن هذا زاد. أو بالغ، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول بالغ إلا أن تكون صائما، فهذا خالف، زاد على 3 وبالغ لكن دخل الماء إلى حلقه. صومه صحيح ولا ما هو صحيح؟ إيش قال المصنف؟ قال لم يفسد. وهذا هو الصحيح، أن الإنسان إذا بالغ أو زاد عن 3 ولكن ينتبه، قال خلني أزيد عشان لعله ينزل شيء يبل لا ما يصلح. لكن إذا بالغ وزاد وهو ما قصده أنه يفطر، نعم، ليس ناويا لإفساد العبادة، فهذا إن شاء الله عز وجل صوم صحيح ولا يفطر. طيب، انتقل المصنف رحمة الله عليه إلى مسألة أخرى، وهي من أكل شاكا في طلوع الفجر، ومن أكل شاكا في غروب الشمس. إيش حكمه؟ أولا نبين ما معنى الشك والظن والتعمد. هذه كلها أمور يعني يختلف بها الحكم. فمثلا أنت الآن في بر، ثم ما حولك مؤذنين أو ما أشبه ذلك، وأنت تراقب الشمس، ثم تبين لك أنها غابت، أو أنت ترقب الفجر فتبين لك أنه لا زال ليل، والله بنيت على هذا الظن أو هذا الاجتهاد، وتبين لك أن النهار طلع وأن الشمس لا زالت باقية، فأنت أكلت في إيش؟ في النهار، صح ولا لا؟ لم تأكل في ليل ولا لم تأكل في نهار. أيوة. المصنف يقول من أكل شاكا في طلوع الفجر صح صومه. يعني الأصل بقاء الليل. أحسنت. يعني إنسان والله اجتهد واستدل بالعلامات وهكذا، ثم والله يعني أمسك أكل، وإذ به إلا والله أن الشمس أو النهار طالع، وتبين له بعد هذا الاجتهاد أنه أكل بعد طلوع الفجر. إيش حكم صومه؟ صحيح، لأن الأصل بقاء الليل. هذا إذا اجتهد ويعني تحرى. لكن بعض الناس الآن يقوم من النوم وما يدري، لا يلتفت لا لساعة ولا يلتفت لمنبه ولا يلتفت مؤذن، قال أنا بروح أكل، ما بطالع، لعله يكون الفجر ما بعد طلع، وإنه طلع وأنا أكون معذور. لا، عادة غالبا هذا المفرط أو المتساهل ما ينطبق عليه هذا الحكم. المتساهل لا، والأحوط له في هذه الحالة أن يقضي. في هذه الحالة أن يقضي. طيب، قال المصنف لا إن أكل شاكا في غروب الشمس، عكس الأولى. يعني والله غلب على ظنه أن الشمس غربت ثم أفطر، وبعد 10 دقائق إلا المؤذن يؤذن على الوقت، يعني هذا أكل من النهار 10 دقائق. إيش حكم صومه هذا؟ غير صحيح على كلام المصنف. لماذا؟ لأن الأصل بقاء النهار. فالأحوط لمثل هذا في هذه الحالة أن يقضي. وإن كان بعض العلماء ومنهم ابن عثيمين رحمة الله عليه لا يرى بوجوب القضاء، لأن لم يرد في حديث أسماء أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم بالقضاء، إنما أمرهم بالإمساك، القضاء لم يأمرهم. لكن على كل حال في مثل هذه المسائل لو قضى احتياطا أحوط، حتى في الفجر لو قضى احتياطا أحوط. فدائما الإنسان يخرج من الأمور اللي تفسد عبادته ما دام عنده سعة. الحمد لله، لا تقضي يوم ولا حرج عليك إن شاء الله تعالى. طيب، انتقل المصنف رحمة الله عليه إلى مسألة أخرى من مفسدات الصيام، وهي التي توجب الكفارة، وهي الجماع في نهار رمضان، ويسمى بإيش؟ المفطرات،
يسمى بأم المفطرات، لأنه يترتب عليه قضاء ويترتب عليه كفارة مغلظة وما أشبه ذلك. لذلك جعل فصل مستقل، لأن أحكام فيها غلظة شوي ولها تفصيل، وكذلك يوجب الكفارة، بخلاف المفطرات السابقة فإنها لا توجب الكفارة، إنما توجب القضاء على الصحيح من أقوال أهل العلم. قال رحمه الله: فصل: ومن جامع في نهار رمضان في قبل أو دبر فعليه القضاء والكفارة. من جامع، والمراد بالجماع هو ما يترتب عليه أثره، يعني إدخال في فرج صحيح، هذا هو الجماع، يعني تغييب الحشفة إذا غيبت، نعم، تغييب حشفة أصلية في فرج أصلي، هذا هو الجماع سواء كان حلالا أو حراما. فإذا حصل ووقع هذا فإن يترتب عليه ما يترتب عليه من أحكام، من غسل ومن إبطال صوم ومن إفساد حج ومن إقامة حد وما أشبه ذلك، ولو لم يحدث إنزال، فهذا هو المراد بالجماع. قال: في نهار رمضان، إيش يخرج منه؟ في ليل رمضان لا حرج. طيب، قال: في قبل أو دبر. طيب، إيش يفهم من كلامه أو دبر؟ يعني هل الجماع في الدبر حلال؟ لكن من باب أيوه، إن كان من القبل فمن باب أولى حتى الدبر. نعم، يعني العلماء لم يذكرون هذه المسائل، ما هو ليس أنها مباحة أو حلال، لا، لأن إذا كان في القبل اللي هو قد يكون يعني مباح له، فالدبر من باب أولى، يعني هم لا يذكرون أنه يجوز، لا، حتى لو حصل، حتى لو إنسان انتكست فطرته ووقع في الحرام فإن الحكم واحد يشمل هذا وهذا. هم لا يتكلمون عن حلها وحرامها، إنما يتكلمون عن الحكم المترتب عليها، قال: عليه القضاء والكفارة. فالقضاء والكفارة هذه على من وقع في هذا المفطر. طيب، لو جامع بهيمة، واحد فطرته منتكسة منكوس الفطر، نسأل الله العفو والعافية، جامع بهيمة، هل يترتب عليه الحكم؟ إيه، من العلماء من قالوا دام إنه إيش أصلي، فرج أصلي، نعم، ما دام إنه أصلي فخلص هذا يترتب عليه الكفارة. طيب، لو جامع الصائم بحائل، هل في كفارة ولا ما في كفارة؟ أنزل هذه القضاء ما فيها خلاف، لكن الكلام في إيش؟ في الكفارة. أيضا هذه خلاف بين العلماء، لو جامع بحائل أو بغير حائل، لكن من العلماء من يقول إنه لا يجب عليه الكفارة، ومنهم من يقول يجب عليه الكفارة. فذهب صاحب الغاية أنه لا شيء على من جامع بحائل ولم ينزل كغسل، فما دام أنه لا يجب عليه الغسل فلا يجب عليه الكفارة. طيب، ومنهم من قال لا، يعني هذا ظاهر قول صاحب الإقناع، كالوطء في الحيض ولا فرق، فتجب عليه الكفارة، بما أن هذا يحرم عليه فهذا يحرم عليه. وعلى كل حال المسألة محتملة، ويبتعد عنها الصائم ولا يقربها. طيب، إيش دليل القضاء؟ قول النبي صلى الله عليه وسلم للمجامع: وصم يوما مكانه. طيب، هذا إذا جامع في الفرج. طيب، إذا جامع في غير الفرج، أو كانت المرأة معذورة أو ما أشبه ذلك، هل يختلف الحكم؟ يعني إنسان جامع بس ما دون الفرج فأنزل، يأخذ حكم المباشرة وليس يأخذ حكم الجماع. طيب، أو كانت المرأة معذورة، يعني كيف معذورة؟ قد تكون مفطرة يعني ذاك اليوم، ثم جامع دون الفرج، هل يأخذ حكم الجماع ولا المباشرة؟ المباشرة. طيب، أو إنسان في سفره، يعني هو وزوجته مسافرين ثم جامعها في السفر، أيوة، هل عليهم كفارة؟ ما عليهم كفارة، ليس عليهم كفارة، لكن عليهم إيش؟ القضاء. طيب، لو أكره الرجل زوجته، إيش الواجب على الزوجة؟ إيه، تدفعه بالتي هي أحسن،
وبالأسهل، فإن اندفع فالحمد لله، وإن ما اندفع فهو يتحمل الإثم. لكن هل عليها قضاء ولا ما عليها قضاء؟ إذا كانت مكرهة لا أكرهها، أجبرها يعني بالقوة. ها؟ طيب حنا قبل شو قلنا في الشروط؟ عالم ذاكر مختار، وضد المختار المكره. يعني ايش قلتوا؟ عليها ولا ما عليها قضاء؟ أكرهها بالقوة، أكرهها ما عليها لا قضاء. نفس الرجل إذا كان مكره فيجب عليه قضاء. أيوة بتيجي الآن يعني الرجل، يعني شوف الرجل لو أكره زوجته ودفعته ولم يندفع، فهل عليها قضاء وعليها كفارة ولا ما عليها شيء؟ إيش تفتونها يعني؟ قضاء دون الكفارة. طيب مكره. طيب بس عليها قضاء دون الكفارة. طيب مكره. طيب ليش توجب عليها قضاء وهي مكرهة؟ ايش ذنبها المسكين؟ ها؟ لا ما ينظر العمل. هو حنا قبل شوي اتفقنا ان شروط ان يكون عامدا ذاكرا مختارا، هذه ما هي مختارة فلا شيء عليها. لا شيء عليها. طيب الرجل لو أكرهت زوجته هل يتصور؟ نعم يتصور، لكن للعلماء حينما ذكروها قالوا لا، يعني هذا يدخل فيه مسألة الانتشار ومن الانتشار وكذا، لكن أيضا يدخل في مسألة الإكراه. طيب خذ مسألة، إنسان أفطر وهو مسافر، أفطر في السفر ثم وصل إلى بيته وكانت الزوجة طهرت من حيضها الظهر وجمعها في العصر، أول النهار كلهم مفطرين بسبب مبيح للفطر. طيب وش الحكم؟ يجب عليه الإمساك. ها؟ على القولين، لكن احتراما للوقت. أيوة احتراما للوقت. يعني عليهم كفارة ولا ما عليهم كفارة؟ القضاء يقضون، ما فيها هذه القضاء خلاص متفقين على أنهم يقضون، لكن الكلام في الكفارة لا. يوجد سبب مبيح. أيوة من يرى أن الإمساك عليهم يرى أن عليهم كفارة، وعلى قول أنه اللي يرى أن ما عليهم إمساك فلا يرى عليهم كفارة. لا يرى حسب القول الأول هذا تترتب عليه، القول الثاني هذا الذي يترتب عليه. طيب بقي عندنا من مسائل الجماع. قال إن جامع في يومين، ركز، قال إن جامع في يومين أو كرره في يوم ولم يكفر فكفارة واحدة في الثانية وفي الأولى 2، وإن جامع ثم كفر ثم جامع في يومه فكفارة ثانية. طيب عندنا عدة مسائل. قال إن جامع في يومين، يعني جامع في 3 رمضان وجامع في 4 رمضان أو في 10 رمضان، المهم أنها يومين، كم عليه كفارة؟ طيب دفع كفارة الأولى؟ لا في أيام في أيام مختلفة، يعني جامع في 2 رمضان ولم يكفر، ثم في 4 رمضان ولم يكفر، كم عليه كفارة؟ كفارتين هذا الصحيح. كل يوم، لأن كل يوم من رمضان عبادة مستقلة، عرفت ولا لا؟ يعني لو أفطر يوم 2 رمضان ثم أفطر يوم 4 رمضان كم يقضي يوم ولا يومين. هذا هو الصحيح. من العلماء من قال ما ذكرته، قال لأنها كان كفارة يمين. لا، قال إن جامع في يومين أو كرر في يوم ولم يكفر فكفارة واحدة في الثانية، وفي الأولى إيش الأولى؟ جامع في يومين. أنت ركزت؟ أيه في الأولى 2. طيب لو في 10 أيام كم كفارة؟ 10 كفارات. طيب هذا إن جامع في أيام مختلفة. طيب أو كرره في يوم، لاحظ الآن هذه صورة ثانية، كرر الجماع في يوم لكن لم يكفر، يعني جامع بعد صلاة الفجر وما كفر، ثم جامع بعد صلاة الظهر، فكم عليه كفارة؟ واحدة. كفارة واحدة، إنه يوم واحد. طيب صورة ثالثة، قال لو كرر في يوم لكنه كفر عن الأولى، فيقول إنه جامع بعد الفجر
ثم اعتق رقبة ثم جامع في الظهر، ها كم كفارة جديدة ولا تكفي الأولى؟ كفارة ثانية، كفارة ثانية. عرفتوا؟ الآن عندنا 3 صور. الصورة الأولى أن يجامع في يومين مختلفة، فهذا كم؟ كفارتين. أن يجامع مرتين في يوم واحد. هنا عندنا مسألتان. الأولى إن كان كفر فيلزم كفارة ثانية، إما كفر فكفارة واحدة تكفي ولا حرج إن شاء الله تعالى. طيب، قال وكذلك من لزمه الإمساك إذا جامع، أو من جامع وهو معافى ثم مرض أو جن أو سافر لم تسقط. يعني إنسان جامع وهو من أهل الوجوب، ثم بعد هذا الجماع ما كفر، لكنه أصبح ما هو مطالب بالصيام، يعني سافر، جن، أغمي عليه، مات، فهذه تسقط عنه ولا ما تسقط عنه الكفارة؟ ما تسقط عنه الكفارة، لا تسقط عنه الكفارة. طيب، ثم انتقل المصنف رحمه الله إلى مسألة أخرى وقال ولا تجب الكفارة بغير الجماع في صيام رمضان. لا تجب الكفارة بغير الجماع في صيام رمضان، يعني لو جامع في صيام قضاء، يعني عليه اليوم قضاء من رمضان ثم صام، وجامع في هذا اليوم اللي يقضي فيه رمضان أو المرة تقضي فيه رمضان، هل يلزمها كفارة ولا ما يلزمها كفارة؟ ما تلزم الكفارة. الكفارة خاصة بإيش؟ بشهر رمضان، بشهر رمضان، بوقت رمضان. نعم. طيب، ثم بين المصنف رحمة الله عليه ما هي الكفارة التي تجب. قال عتق رقبة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، فإن لم يجد سقطات. على الترتيب ولا على التخيير؟ على الترتيب. فأول شيء عتق رقبة، وأظن أنه ما عاد فيه رقاب الآن، ما عاد فيه الرقاب، حتى إن كان فيه فيصعب. ويصعب. نعم، يعني أنا ناس يعني قالوا لا عاد يوجد الآن، ما عاد فيه رقاب تعتق ولا تحرر، فينتقل الإنسان إلى الصيام شهرين متتابعين، سواء بالشهر ببداية الشهر أو من نصف الشهر، وهكذا مخير، ولا يفصلها إلا بعذر شرعي كالأعياد أو كحيض المرأة أو نفاسها أو ما أشبه ذلك. طيب، بعض الناس الآن يقول والله أنا عندي عمل وارتباط ودوام ما أقدر أصوم، هل ينتقل إلى طعام ولا ما ينتقل؟ ما هو شرعي. صحيح، نعم. لا، إذا جاءك هذا قلت تستطيع أن تصوم رمضان، إن قال يقول خلاص، جاوبه كذا تقدر تصوم رمضان، إذا قال يقول خلاص ما أنت معذور. يعني بعض الناس كثير يجيني يسألني هذا السؤال، قال والله يا أخي أنا مرتبط بدراسة، عندي دوام، عملي صعب إني أواصل الصوم، يعني رايح جاي كذا. لا، اسأل هل تقدر تصوم رمضان؟ قال إيه، فما أنت معذور. إن قال والله أنا عندي مرض أو عندي تقرير طبي أو ما أشبه ذلك، هذا أعذر ولا تعذر، عذر شرعي. تنتقل إلى إطعام 60 مسكينا. طيب، إنسان فقير ما عنده إطعام 60 مسكين، ما يقدر، سقطت عنه. وهذا يعني سبحان الله العظيم، حكم الشريعة وتيسير الدين، والحمد لله. طيب، هذا ما تيسر قوله، وإن شاء الله عز وجل نكمل في الدرس القادم يعني ما يكره من أحكام الصيام. نسأل الله عز وجل التوفيق الجميع، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.